خليك يا باشا، خليك يا باشا. كل ده يتحط في المحضر بس وشك وبصوتك. هو اللي راح مطرح مش هيعمل له حاجه، مش هيعمل له حاجه. لا يعمل له حاجه، البلد فيها قانون. هيعمل له حاجه والله، لازم يعمل له حاجه. ما اللي احنا فيه دوت غلط يا جدعان، اللي احنا غلط من الساعه 4 على هذا الوضع. انتوا ولاد دي شايفه زي الزفت والله العظيم. تعالى يا عم، تعالوا تعالوا، ده حل الناس اهو. ولا مش عارف ايه هم بيعملوا اللي عليهم وبعدين يطلعوا فتيات. احنا مش رايحين اسكندريه، اللي رايحين اسكندريه يحجزوها. انت الحاله التعبانه ده حالة الراجل اللي تعبانة. هو يشيل نفسه.